على بركة الله نبدأ اليوم بودكاست حصة جديدة في استوديو تي. الحلقة تاعنا اليوم تاع بوك تولكس، والله جلسة مع كتاب. الجلسة تاع الكتاب اليوم اللي اختاروا أخونا حميد هو كتاب لإكريفان فرنسي، لكاتب فرنسي. الكاتب هذا عنده مجموعة من الكتب، نخلون بعد أخونا حميد يعرفنا به وبالكتاب اللي اخترناه لكم اليوم. الكتاب نعطيكم النبذة الأساسية، وهو كتاب اسمه Je te promets la liberté، أعيدك الحرية. هذا عنوان الكتاب. الكتاب لكاتبه لوران غونيل، دونك هذا الكاتب فرنسي، والكتاب هذا صدر في 2018. تعريف بسيط: كتاب من الحجم الصغير فيه حوالي 350 صفحة. وكما قلت لكم نخلو أخونا حميد اللي هو يطلعنا أكثر على حيثيات هذا الكتاب، على أسراره، على محتوياته وخباياه. تفضل أخونا حميد، إليك الخط. السلام عليكم، كيراك داير؟ صافا شويه؟ الحمد لله، ربي يحفظك. الحمد لله يا ربي. اليوم نقصروا على الكتاب تاع لوران غونيل إن شاء الله ان شاء الله يا رب. فوالا حكينا شويه على لوران غونيل قبل، عرفنا به. هذا انت راك تعرفوا يسكن في الحاره تاعكم. لا انا عارفه مليح، نتابعه من اول كتاب تاعو. كل ما يخرج ما شاء الله، كل ما يخرج كتاب كل ما نشريه قبل ما يخرج اون بوش. صدر الكتاب كي يخرج مع الاول يخرج كبير، دونك يكون السعر تاعو شويه غالي. اوكي. بس حتى هي الطبعه الاولى تقعد واحد العام ولا صدق، يكون الكاتب شحال يخليها، عام عامين حتى يدخل دراهم، ومن بعد يخرج الطبعه تاع الصغيره. انا ما نقدرش نصبر نشريهم باسكو يتقرا مليح. اوكي. وعنده واحد سارتان عمق هكا اللي يخلي الانسان يفكر على روحه، يعطي لك لي موين كيفاش يخليك تفكر على روحك. دونك مليح لوران غونيل في هذا السونس بيان. دونك لوران غونيل كاتب هو ما بداش الكتابه كي كان صغير، دونك بداها كي كبر ابوبري 40 طون ولا. الحاجه اللي لافونتاج اللي عندهم هذو الكتاب اللي يبداو شويه كبار، سي كو يكون عندهم فيكو، دونك يكون عندهم ديجا عاشوا بيان. يقدر ايبويزي كما يقول لك، هو يروح يحفر في الفيكو تاعو ويكتب. صدق الانسان كانسان يكتب، مي الفيكو تاع هذا الانسان سبيسيال شويه. كما هضرنا المره اللي فاتت في الموتيفاسيون، هضرنا على الديفلوبمون دو سوا ولا الديفلوبمون بيرسونيل. هو بدا بهذه، صدق الانسان اللي كان يسوفري من عقد هكا، كان يخاف بزاف، انسان شويه هكا عنده واحد بيرسوناليتي شويه روتيري، يخاف من كل شيء، مش مقدم على الحياه هكا، ما يبغيش يدعسر بزاف الناس، شغل دائما خايف. راح هذه الشخصيه تاعو اثرت عليه، خلاته يدي سبيسياليتي كاع ماشي يبغيها هو. دونك راح دار ليكونومي. وكي دار ليكونومي هو قال بلي كي ندير ليكونومي نبدا نتريتي غير لي شيفر، دونك من نتهنى من الناس. ايوا بصح من بعد هو كي ولا كونطابل وكل شيء، ولات الناس تجي تديمونديه لي رابور من يسمى مين هرب وطاح، هرب من المقله طاح في النار. الحلقه اللي كان هارب منها ايوا اللي كان هارب منها، زاد عاش لونفير تاع الصح، باسكو ولاو يجي يدوموندو له هو ما يقدرش يقول لا. المهم عاشهم هذوك لي سوفرونس. من بعد قال لازم نبدا نجري على روحي. بدا بالديفلوبمون بيرسونيل، تو سكي بي ان ال، سي دو لا بروغراماسيون نورو لينغويستيك. وهذه سي دي ميثود بسيكولوجيك اللي يخلوا الانسان يغير في حياته. دونك هما البي ان ال مديورين بزاف للتغيير، ومش مديورين بزاف للاناليز. التطوير الذاتي يسمى واحد كي يكون عنده مشاكل اجتماعيه، مشاكل شخصيه، باش يطور من ذاته. اكزاكتومون، باش يطور من ذاته. دونك كاين دي زوتي بسيكولوجيك ما تقدرش تطلعها على النيفو بسيكولوجي، سي با فريمون لا بسيكولوجي، مرتكزه جينيرالمون على الاناليز ترانزاكسيونال. هذا تيب دو بسيكولوجي تاع إريك بيرن اللي هضرنا عليه مره في كتاب تاع بوريس سيغونيك. هضرنا قلنا باللي كاين إريك بيرن كانت عنده اون ابروش باللي يتريتي لا بسيكولوجي ولا الاناليز ترانزاكسيونال. دونك كاع هذو لي زوتي كيما لا بي ان ال معتمده اصلا على هذه، جايك شغل فوقها، فهمت؟ دونك هي تعطي دي زوتي للناس. هو شادار تالمون بغاها بالشغف تاعو، ولا غير يقرا ومن بعد ولا فورماتور هو اصلا، ولا يفورمي الناس. دونك ولا فريمون سبيسياليست تاع بي ان ال ولا. دونك ملي كان في ليكونومي كل شيء ولا سبيسياليست، من بعد بغى يحل شركه فشل، بعد كيما دار. المهم قاعد شوماج، عاش بيان، ومن بعد فواياج بارتو في الموند باش يروح لهذوك لي شامان، يروح يهضر مع لي بوديست، يهضر مع لي ساج.
فريمون عنده ان فيكو شباب هكا اللي يخليه في الكتوبه تاعو تعرف باللي كاين ويهضر كانسان عايش، ماشي شغل ما فاهم والو في الدنيا. زعما يحكي من تجارب معاشه، مش امور نظريه عاشها هو في ذاته، في الشخصيه تاعو عند شخصيه منطويه شويه. وفي حكايه البحث عن الذات الانسانيه، الانسان كيف يتصرف في المجتمع، وكما سميتها انت الخطره فات قلت العقده الذاتيه هذيك، دونك النفس البشريه هذه كيف تفكر وكيف يحللها في ذاتها كشخص كبشر. وكما قلت عاش مع لي شامان هذوما، مع البوديست وهذو الامور اللي هما يبانوا انطوائيين بس هما عندهم عمق في الشخصيه. من بعد الكتبات تاعو بدا هو الكتاب على حسب الرومان تاعو بدا في 2008. هو اول كتاب تاعو اصدر له في 2006 تقريبا، مشي 8 بس. انت قريت مجموعه من الكتب تاعو في بالي حميد؟ انا قريتهم كاع الكتب تاعو. ما شاء الله. اوكي. ما عندوش بزاف، هو ما عندوش بزاف. نقدروا نسيتوا الكتب تاعو كما قلنا احنا. هذوما الكتاب هذا الاول اللي بدا به هو سي لون كي فولي ات اوغو، دونك هذا خرج في 2008 هذاك. وبعد كاين لي ديو فواياج توجور انكونيتو، دونك هذا ثاني خرج في 2011 تقريبا، بعده بثلاث سنين خرج كتاب واحد اخر. وبعد عنده واحد اخر يسموه لو فيلوزوف كي نيتي باساج، وعنده واحد اخر بعده خرج ثاني بعده بسنتين تقريبا، كل سنتين يخرج كتاب. عنده لو جور او جي ابري ا فيفر، هذا ثاني في 2014. وبعد عنده ايتود تروفرا لو تريزور كي دور اون توا، دونك هذا ثاني بعده بسنتين تقريبا. كما قلت لكم محافظ على سنتين يخرج كتاب. عنده بعدها في 2018 خرج كتاب هذا اللي هو محور النقاش تاعنا تاع اليوم، تاع جو برومي لا ليبرتي. وبعده في 2019 هنا وخرج شويه العاده تاعو، بعدها بسنه برك خرج هذا لاغ فولورون بيان. هذا تقريبا قلت لي موش كتاب، هذا برك ما موش كتاب. انا ما قريتوش مام با، لاخاطش هو تاملات برك في لار وماشي موش كتاب زعما، موش باسكو هو رومونسي، دونك هو يكتب لي رومون، دونك يقدر يكتب هكا خواطر وكل شيء كما كان يدير باولو كويلو ولا. بصح هو شغل هذا انا ما قريتوش باسكو السوجي تاع لار خواطر برك. الكاتب هذا حكينا عليه، قلنا هو كاتب فرنسي عنده تقريبا 50 عام، من مواليد اوت 66، دونك فرنسي الجنسيه وفرنسي المنشأ والمسكن الان. فوالا الكتب هذو هما اللي درنا تقريبا محور عليها. كاين امور تحب تزيدها على لورون غونال حميد؟ فوالا دونك هو قلنا باللي بدا بلا بيانال، داكور. دونك هو من لا سوفرونس اللي كان عايشها، كان حب يطور ذاته، وكي حب يطور ذاته لقى باللي كخطوات ولا كديزوتي اليات للتغيير، لقى لا بيانال افيكاس. وصح هي لا بيانال هي دروك اللي راهي افيكاس، زعما كي تروح للجزائر ولا تلقاهم كاع ديفلوبمون بيرسونيل يحكوا هما يقصدوا لا بي ان ال، صح؟ يقصدوا لا بي ان ال. دونك هو كان اصلا في بزاف داخل حتى ولا فورماتور قلنا. دونك زوج كتوبه تاعو الاولى كانت غير على لا بي ان ال، ولا بي ان ال فيها اون ابروش تاع كوتش وديسيبل، سيتادير كاين واحد يوري لك الطريق وانت تتبعه. دونك كوتش ديسيبل هو دار زوج كتوبه تاعو الاولى كانوا هكا، سي دو لا بور بي ان ال. l'homme qui voulait être heureux، donc هذاك فريمون انا بالي بزاف بعيد شويه على لا رياليتي. ولا لي ديو فواياج توجور انكونيتو هذاك دا بها ان بري ميم في لونتربرونيا وكل شيء. دونك كان مليح، سيتادير في لا بي ان ال، مي سيتي فريمون كرياتيف بارابور لش كانوا يديروا في لا بي ان ال. هو ما اختارش هذاك ستيل تاع يكتب باغ اكزومبل دو ستيل يقول لك تبع هذه الخطوات تنجح، يكتب لك على شغل الموضوع الفلاني هكا. ما هو شغل دخل في لام تاع ان رومونسي، ستادير كاتب يعطيك اون فيكسيون، ستادير حاجه ايماجينيها، واترافير هذيك لا فيكسيون معمره بلا بيانال. اوليو باش تروح تقرا انت كتوبه تاع سيونس ومنا ولا ميثودولوجي وما على باليش واش، هو يفوتك في اون هيستوار، وفي هذيك ليستوار انت يريبريزونتي لك في الشخصيات اللي يديرهم هو، في لي بيرسوناج اللي يديرهم، يحط كاع شي متعلقه بالذات، وانت تولي تمزوري روحك سولون القصه. باسكو على بالك باللي كي دير قصه
بوكو بليز افيكاس على انك تقرا الكتاب هكا برك. صح، يدير فيه عصار، يقدر يتصور شخصيات، يقدر هو مام الفولونتي تاعو في الاول كان حاب يدير بسيكياتر في الباركور تاعو كي كان جون، يفولي يدير بسيكياتر. ايوه دونك يحكي في القصص تاعو، يحكي على شغف يعني بين الدومين تاعو يميتريزيه مليح، وبين باللي باحث في الدومين بلا بسيكياتري. كي جاب البكالوريا الاهل تاعو ما حبوش برك يدير بسيكياتر، باسكو في بالهم باللي بسيكياتر سي با موش ميتي باين، راه تقعد تسمع الناس وتدرس المشاكل الشخصيه تاعهم. بعد الباك على بها إليتي أوبليجي كما نقولوا باش يدير ايكونوميست، باش يدير علم الاقتصاد بدل علم النفس. فوالا. دونك من بعد لا بي ان ال اللي مانيش رايحين نحكوا عليها، هو دار قفزه نوعيه، راح الفيلوزوف كي نيتي باساج. هنا تريتا ان سوجي فيلوزوفيك، بصح فيلوزوفيك سوسيولوجيك، سيتادير كو فلسفه اجتماعيه. بغى يفكر في قضيه الفطره، سيتادير هو بالنسبه له بغى يبرر للانسان انه اي انسان مفطور على الخير ومن بعد يبدا يخسر. وهذا الكتاب تاع لو فيلوزوف كي نيتي باساج ما عنده حتى علاقه مع شي كان يدير مع لا بي ان ال وكل شيء، شو راح كاع في جهه واحده اخرى. داكور. ومن بعد خرج واحد السلسله تاع كتوبه شويه شغل تاملات هكا، شغل بغى يميل لباولو كويلو. انا بالنسبه لي اخفق فيهم، اخفاق مش مليح. الكتبه هايله، وقت كي تقرا في لي فاكونس ولا هايل زعما بيان، تو تاميز بيان، مي ما تديش منه، تدي منه ممكن جمله حكمه واحده برك، ولا ما تديش حاجه كبيره. من بعد خرج هذا الكتاب اللي انا بغيت نحكي عليه، باسكو هذا مهم، هذا صح حاجه ثقيله بيان، وين استبدل هذاك الموديل تاع لا بي ان ال، خرج من عندهم، خرج من هذيك لا سيكت تاع البي ان ال، وراح لواحد الموديل واحد اخر واسمه لينياغرام. هذا اللينياغرام سي ان اوتر موديل لي سوبوزي يعطي دي زوتي باش بصح هذه المره لينياغرام مركز بزاف على الاناليز بلوس كو لا ميثود دو شونجمون. دونك هو يحوس يدير اون اناليز بلوس. وهذا اللينياغرام هو بغاه بزاف، وكي بغاه ديجا هو تريتا روحو به. دونك كان يفوت عند دي بسيكولوج، دي فري بسيكولوج، وهذوك لي بسيكولوج يستعملوا لينياغرام باش يعاونوه، وكل مره يحطوا له تيب تاع بيرسوناليتي، ومن بعد هو يحس باللي ماشي هي هذيك، ومن بعد كل مره كيفاش. المهم القصه تاعو مع لينياغرام، ومن بعد هو حتى معجبته بدا دخل فيها ثاني كيما العاده، ودار كاع لي فورماسيون تاعها، وسجل روحه في لاسوسياسيون على بالك يروح جيسكو بو. دونك يروح فريمون جيسكو بو. دونك راح دار كاع خبر هذا المجال من الداخل كاع، ومن بعد خرج لنا بهذه الروعه هذه شابه بزاف اللي ديكوفرا، خلى الناس يديكوفروا لينياغرام، مام الناس اللي دي سبيسياليست في لينياغرام ويعرضوه بارتو وكل شيء، باسكو يفتخروا به، باسكو فريمون عرف هذا لينياغرام اللي كان مغطي بلا بي ان ال، عرفه مليح وبوكو بليز افيكاس. انا بالنسبه لي يلي بليز افيكاس. اوكي، خرجوا العنان في اطار القصه تاعو هذه اللي كتبها، اللي راح نداولوها اليوم، اللي هي جو برومي لا ليبرتي، اعيدك الحريه. اكزاكتومون. الكتاب حكينا عليه، دونك المدخل تاعو تقريبا سبب الكتابه تاعو، دونك حكينا على انه جاي من احتياج شخصي ولا ذاتي، دونك هو معاناة شخصية. دونك كتب عليها تقريبا مش في إطار ذاتي ولا شخصي، لكن عرف بالتقنية هذه اللي قلت عليها أنت، لينياغرام. دونك الكتاب هذا الاسم تاعو عرفناه، ولا الموضوع تاعو كما نقولوا العام عرفناه، ندخلوا به شوية في الإطار، كيف هو بدأ، كيف راح الفكرة الأساسية، وبعد نخرجوا لب الكتاب، المحتوى تاعو النهائي ولا العصارة تاعو. دونك كيف بدا الكتاب هو من البداية، كيف عرف الكتاب به. هو حط شخصيات، يعني تقريبا 3-4 شخصيات، وفي الشخصيات هذيك حب يحط شخصية أساسية اللي هي ذي سيبيل، دونك الشخصية الرئيسية، وحط لنا شخصيتين 3 اللي هما يعاونوا السيناريو. في الثانية الرئيسية هي رئيس لا كونفريري هذه. دونك هذا الشخصية الأساسية. بدأنا حميد وحكينا المدخل تاع القصة، كيف بدأ هو المعاناة الذاتية لهذه الشخصية الرئيسية اللي هي سيبيل، وكيف انطلق. هو على بالك الكاتب دائما كي يبغي يوصل الفكرة، مرات شغل لازم يدير لها شغل ديزاين، شغل يرسم في دار ولا صح. ومن بعد جينيرالمون هو الديزاين تاعو قلع من لينياغرام. دونك لازم نهضروا على لينياغرام. قلنا لينياغرام سي ان موديل دو ديسكريبسيون ولا داناليز دو بيرسوناليتي. مرتكز هذا الموديل على ما يسموش تنميط، بصح لاناليز اترافير، باسكو التنميط مش مليح.
علاش تنميط موش مليح؟ لاخاطش كي تقول باللي هو هذا السيد من النمط هذا معناتها خلاص غلقت عليه في ذاك القفص وهو يسوى غير هذيك لا فالور. الوغ كو لا هما يقولوا باللي لا ما لينياغرام اللي بوكو بلو بروفون على هذه، وليدي نتاع لينياغرام تستاهل انه نعطوا لها شويه وقت هكا 3 دقائق 4 دقائق، باسكو الفائده هي هنا صح، لازم نعطوا لها هذيك الفائده هي راهي هنا كاع ماشي القصه الصح. دونك لينياغرام سي كو هو هذا الموديل يحط ولا يديستريبي يوزع انماط، هم يسموهم دي فامي دو بيرسوناليتي، ماهمش دي بيرسوناليتي سي دي فامي، عائلات هكا تاع لا بيرسوناليتي على 9 عائلات صح. دونك هو الديزاين تاعو قلع من هنا، عنده لو شيفر 9 كيفاش راح يفوت. حتى مراه واسمها سيبيل عند باغيات، هي نورمالمون شغل سي شيف ديكيب، وعندها الباترون تاعها قال لها لازم تدريسي لا سيتوياسيون عندك في ليكيب راهي خالوطه، خاصك ترجعيها بيان وعندك 10 ايام سينو نحاوزك ونبلعوا كاع البروجي هذا كلشي. دونك هي اليتي سونسي باش دير هذيك لا جيستيون، باسكو لا بيرسوناليتي جينيرالمون ريدريسمون هي لازم في لا جيستيون شغل تبان في لا جيستيون. على هذيك اللي باغ اكزومبل ستيفن كينغ في الخدمه تاعو دائما يحط يدي شويه بضعه ناس هكا يحطهم في سوبر مارشي ومن بعد يدرسهم لك، باسكو لازم تعزلهم فاهم. هو الكاتب هنا عزل لك شغل دار حكم، هذه هي الماناجر زعما، وعندها اون ايكيب وكل واحد ميزاج تاعو. بصح راه هنا يحكي على هذيك المراه الشخصيه تاعها، بالشخصيه تاعها كي جات تواجه هذيك ليكيب ما قدرتش، عرفت باللي الشخصيه تاعها مش راح تعطيها القدره باش تجري تريقلي البروبليم، عرفت باللي عندها ان بروبليم في الشخصيه، عندها نقائص. ايام ما عارف كيفاش تلاقات مع واحد انونسيان امي قال لها ودي فوالا منا كاينه واحد لا كونفريري على رئيسها واحد كبير، اش يدير لك ينستالي فيك دي بيرسوناليتي كيما بغيتي انت. هي بصح الاذهال تاعها النقطه اللي كيما نقولوا درت لها ديكليك في راسها، انه هذاك الزميل شفات باللي في المدرسه ما كانش بهذيك الشخصيه، كان بالعكس كان انطوائي معقد خايف. وكي شفتوا في هذاك الحفل شفتوا باللي هو اللي دار القى الكلمه قدام مجموعه من الناس، ما كانش خايف، ما كان على عكس ما كانت تتمناه. ولما قدم لها نفسه تقول لك يا ريت نكون كيما هذا الشخص. لما هو عرف بنفسه تفكرت انه قرا معها، قالت له كيفاه مستحيل نفس الشخصيه اللي انا عندي الذاكره تاعي، انت كنت عكس هذا الشخص اللي راك فيه. حكيت له، هي دخلوا في الحوار بيناتهم، وفي الحوار هذاك طولوا في هذاك اللقاء اللي اول لقاء اللي جمعهم بعد سنين طويله. حكيت له باللي عندها مشاكل وبدات عمل جديد وعندها وقت ضيق باش تعاود تلقى الحلول. هو شغل غاضته هكذا، قال انا عندي الحل، الا راكي تشوفي في التغير في الشخصيه تاعي ما جاش من ذاتي، انا استعنت كيف نسموها بزماله بواحد الكونفريري هكذا، واحد المجموعه تاع ناس، الى راكي موافقه قولي لي نعطيك العنوان تاعهم ويقدروا يعاونوك في هذا المجال الشخصيه تاعك. هكذا صارت اكزاكتومون. هي كي راحت على اساس انه كانت طالبه انه التغيير يكون من برا، هذه اللي عجبتها شغل مش تاعها بيان، شغل المسؤوليه مش تاعها بيان، تروح تانستالي. هذه الفكره اللي اي واحد تعجبه، يقول لك انا شغل سهله نبدل وسي بون بيان. دونك هذه اللي شابه شغل. دونك هنايا ديجا هي قلعت من اسبوار فو شغل، لا غالب لازم كانت تقلع كي راه محصوره في الوقت 10 ايام صح. المهم كي راحت تماك بدات كل مره ينستالي لها بيرسوناليتي. الكاتب هنا شاب بغى يوري لنا باش ما زعما ما نسبويلوش الكتاب، الكاتب شاب بغى يوري لنا اترافير هذه الكتابه، شاب بغى يوري لنا باللي انه الطفله هذه كان طمع انه لو شونجمون يجي من برا. هذه الاولى. الزوجه كل مره تفوت في شخصيه نون سولمون تفهم روحها كيفاش كانت في الشخصيه، مي تشوف كيفاش هي كانت تشوف هذوك الناس ذات الشخصيه هذيك. دونك رؤيه من الجهه من البيرسبكتيف تاع كيفاش يشوفوك انت، وهذه ما كانش قادر يديرها من غير من هذه. دونك الديزاين تاعو كان 100% صحيح. دونك الديزاين تاع القصه كان شباب، دونك عرف كيفاش يسير الفكره انه كيفاش تقدر تشوف روحك من البعد. سيتي لا سيل سوليسيون، سيك لازم تتخلص من الشخصيه اللي مقبل ويعطيك الشخصيه اللي موراها وانت تقبل، ومن بعد تشوف روحك كيما كنت، باسكو انت تولي درك تشوفها تاع صح وتشوف لي سوفرونس اللي عايشينهم دوك الناس وعلاش يرياجوا كيما هكذاك. الا كانوا كوليريك وعلاه يرياجوا هكذا، الا كانوا حشامين وعلاش يرياجوا هكا. لا ميور مانيير انه هذاك البيرسوناج تاعو كان لازم يعيش هذوك الشخصيات من الداخل. سي سا ليدي في الديزاين شابه بزاف. وهنايا العقده علاش اختار هذا الديزاين هذا، باسكو سي لا سيل سوليسيون، كان مضطر يدير هكا، سينو ما يبقى يحكي على واحد اخرين.
دونك هذه من الجهه هذه، دونك لازم يفوت على 9 شخصيات هذو ولا 9 عائلات تاع الشخصيات هذو. اللينياغرام نعاودوا نرجعوا ليه بالخف هنايا باش نعاودوا نحطوه. علاش كاين هذو 9 شخصيات؟ هما علاش اللينياغرام شنو يقول لك؟ يقول لك في ان موند، في ان كاو. ايماجيني مثلا انسان يجي يفهم العالم ما عنده والو بيفهم، يلقاه شغل كاو، يلقى ناس رايحين جايين، وحدين يعيطوا عليه، الاخرين يضحكوا، ما يفهمش، هو ما يفهمش، واحد يجري، الاخر يمشي، واحد يبكي، الاخر يضحك، ما يعرفش شو قاعد صاري، كيفاش ينتراجي مع الموند هذا. هما شا قالوا واللينياغرام ما عندوش كرياتور، ما عرفوش منين جاي، مازال ميستيك، ما عرفوش منين جا هذا اللينياغرام، حتى الان مش عارفين شكون المؤسس تاعو تاع صح. فيها ان كوتي ميستيك شويه، على هذيك اللي حطها كونفري هو، دونك يتريتي هذا لاسبي هيستوريك تاع اللينياغرام، حطها شغل هكا موضوع ميستيك. دونك كيلكو بار شغل هو بغى شغل اللي قال لك بلي في اللينياغرام شا قالوا لو كان مثلا الانسان ينزاد، باسكو كاين واحد القضيه هنايا، اسكو الانسان ينزاد بشخصيه ليني ولا لاكي، ولا الشخصيه هذيك لا. مثلا كاين سيرتان فيلوزوف وكاع يقول لك لا، الشخصيه ما عندوش انسان، ومن بعد كي ينزل يبدا يكون فيها بشي حتى تولي مكتسبه. يبقى الا رحنا ما بين ذي وهو يختار الموديل تاع كاين اون بارتي كي اني ماشي كاع اللي هو برك مش يقول باللي هي هذا هو الحق، هو يقول تخيلوا باللي هذا هو الصح، زعما تخيل باللي هكا، غير نحكموا ان موديل نقدروا نفسروا به. المهم الا كان هذا الموديل هو نفسروا به، وعلاش كاين هذو 9 زعما؟ هما قالوا كاين هذو 9 لاخاطش علاش هذا هو المينيموم تاع انسان زعما عنده نواظر هكا، يشوف اترافير هذوك النواظر، يشوف العالم شويه اوردوني باش يقدر يكون سيكوريزي، يقدر يتعامل معاه، سينو ما يشوفوا كاو خلوط. وكل واحد تنزاد عنده ديك النظارات، هذيك النواظر كيفاش دايرين. دروك في هذا السونس دونك تريتا موضوع فلسفي درجه اولى، اسكو الشخصيه فطريه، اسكو هي جزء من الانسان والانسان اكبر من الشخصيه تاعو، هذا هي النقطه واحده اخرى فلسفيه. النقطه الفلسفيه الاخرى، اسكو نقدروا نبدلوها، اسكو نقدروا مثلا نحكموا هذه الشخصيات واللي عندنا دو تيب 5 ومن بعد تبدا نكون نروحوا لتيب 7 8، اسكو كاينه منها. هذه ثاني نقطه تريتاها. وتريتا نوتر سوجي سي كو الا ما سي با بوسيبل دو شونجي كيما هاك، اسكو سي بوسيبل نتليبيراو من بعض الشخصيات اللي العوائق اللي تجيبهم من هذيك الشخصيه ولا السلبيات اللي تجيبهم من الشخصيه، بحيث انه نحروا بلوس لو بوتونسيال اللي فينا. وهنايا جو تو برومي لا ليبرتي، سيتادير كو سي الا نتايا قدرت تحرر جوانب الشخصيه، فوالا هو بالنسبه ليه ما يقولكش قلع النواظر بتعاود تشوف الكاو ما يقول لك هذوك النواظر كانوا بشعين وفيهم زداج غليظ، سي اون بوفي لي زافيني حتى بريسك ما يبداوش كاينين نواظر، مي كاينين هما في لا باز، كاين هذوك النواظر. دونك سي سا ليدي اللي جا بها من لينياغرام. انا جوبونس راك لخصتهم مليح. الفكره الاساسيه تاع الكتاب هذه طرح 3 هذه هي الفكره الاساسيه تاع كما نقولوا افكار ولا 3 مشكلات معضلات فلسفيه طرحهم هو في كتاب واحد، وكما قلت عالجها من جوانب مختلفه. كي تجي تشوفوا كما قلت الفكره الاساسيه انه الانسان اكبر من شخصيه اللي هو يعيش بها ولا يتقمصها، والشخصية جربها كما قلت ولا مثلها بالنظارات، قادر النظارات هذوك تستعملها انت تشوف العالم بهم، على انه العالم هذيك هي الصورة اللي عندك عليه انت. اذا كنت مثلا انسان عاطفي بزاف تتعامل بالعاطفة ومن بعد يضرك كيفاه العاطفة تاعك ما تحسش الناس ما يحسوش بك، تقول كيفاش. دونك النظارات اللي عندك انت برك هما هذوك هما اللي متأقلمين مع الوضعية اللي راك عايش فيها. كان ناس منطقيين ياسر دونك يتعاملوا بالمنطق، الناس الاخرين يشوفوهم باللي راهم هذوما متحجرين يتعاملوا بالمنطق وما عندهمش روح كيف يسموها العاطفه والمشاعر، هما برك لانه النظاره اللي عندهم يشوفوا باللي الامور المنطقيه احسن. وهو في الكتاب طرح هذو المشاكل، طرح في الاخر انه هذو ال9 عائلات عندهم مزايا وعندهم كما نقولوا امور شويه سلبيه تدور بالعكس على صاحب النظاره هذه ولا صاحب الشخصيه هذه. كما قلت لك انسان منطقي ياسر يشوف باللي العالم لازم يكون منطقي، انسان عاطفي يشوف العالم عاطفي، انسان مثلا عنده ضعف احنا نسموها ضعف الشخصيه، لكن في باله هو مش ضعف الشخصيه، هو هذاك سبب الوجود تاعو لازم يكون هكذاك، لانه الناس لو كان يكون يبين لهم مثلا القوه ولا البشاعه ولا امور هكذا ما يعجبوهش يمكن يدوروا ضده. دونك من الخوف تاعو هذاك النظاره تاعو اللي راها لابسها احنا تبنى باللي ضعف في الشخصيه، وهي بالعكس هذيك هي الرؤيه اللي يراها هو. هذا بوين مهم بزاف اللي قلته انت دروك، انه الانسان يرتدي هذوك نقولوا النظارات هذو امبوزي عليه، سيتادير نزاد بهم، تخيل نزاد بهم
دونك هنايا كيفاش يخليك هو المشكله تاعو هنايا لينياغرام. الناس السبيسياليست تاع لينياغرام شكروا هذا الكتاب من الجانب انه لينياغرام على بالك كل موديل فيزيكولوجيك عنده المزايا تاعو، ماشي المزايا تاعو، عنده زوج كاركتيرستيك خاصيتين اللي لازم كل كاع مشتركين فيها. هذه عندك الخاصيه تاع قدره الاناليز، قدره التحليل تاع حاجه، ومن بعدها الاليات اللي تجيبهم لك للتغيير. دونك زوج، انت كيفاش تعرف ان موديل مليح بسيكولوجيك يمشي؟ سماها هو غير المفتاح وسماها هو هذه المشكله انه اذا انت رحت لا بي ان ال اكثرها معتمده على الطرق تاع التغيير. تسمى في الطرق تاع التغيير عندها ان بوين بوزيتيف، بصح في الاناليز اللي طريفابل. لينياغرام عنده البروبليم تاعو ثقيل باش تقول الانسان بدل كيفاش يبدل كيفاش. بصح هو سي موديل ديناميك يعيطوا له، سيتادير هذا الموديل ديناميك شنو معناتها هو يعتبر انه شخصيه صح نزدت بها ما راحش تبلوكي، زعما نقولوا من رحمه ربي ماش راح تبلوكيك. عندك ليفوليسيون وعندك كيفاش تتليبيرا من سيرتين زاسبي تاعها. بصح لا ميثودولوجي كيفاش ولي زوتي اللي تستخرجهم من هذا لينياغرام سيتي با تري كلير، وهو هذه اللي عقدت له في الكتاب. هذه اللي تحسها صعيبه وتحسه دخل في الغرسه هكا ولا في الغرقه كيف تعيط لها وما قدرش يخرج انت كي تقرا الكتاب ما تحسش بلي تو ساتيسفي، خاصاتك حاجه تحس بلي خاصاتك حاجه. في بالي دارها بطريقه ذكيه اللي كما قلت قبل انت، هو لما يبعثها لهذيك لو ساج هذاك الفيلسوف ولا هذاك الرئيس كيف يسموها الفرقه هذه تاع الناس كيف يسموهم احنا الاخوه، قلنا هذه لافراتيرنيتي هذه اللي قلناها ولا كونفريري. يبعثها لهم هو في باله يدخلها في ايبنوز، والإبنوز هذاك هو اللي كان مخرج ليه هو كطريقة لي باش يعالج بها الشخصية تاعها هذه، بلا ما نسبويلو الكتاب. لكن هذا خلاها هو مبهمة شوية، أنه هذاك هي طريقة العلاج باش يخرج من كما قلت أنت من هذا الحفرة هذا ولا هذا المأزق. كيفاش تغير الشخصية تاع إنسان بأمور واقعية، بأمور جدية زعما هكذا عملية. كيف تقدر تغير شخصية من شخصية إلى شخصية أخرى؟ النظارات هذيك كيف تقدر تعدل فيها؟ في الحق ليبنوز اللي كان دايرها علاش؟ باسكو الكاتب كيدخل لك فكرة تاع فيكسيون، وهنايا ماشي غير فيكسيون، بريسك سيونس فيكسيون. كاينه كشغل لي حاجه، كشغل لي كاينه حاجه، راح كشغل كاينه اون تكنيك ان اكزيست با في الموند اللي هي تبدل الشخصيات. دونك هنا الكاتب باش ما يقطعش مع لا رياليتي ديريكت يلزم يلقى انوتي اللي قريب انك تقدر تقول تامن به باللي يقدر يصرى، واللي هو ليبنوز. هو اختار ليبنوز باش ينستالي فيك لي الشخصيات، ماشي باش يداويك. انني نحكي على لي باج طواله تاع الكتاب وين الى بورت لا سوليسيون في سطوره ولا 4 سطور قلال بزاف، ميم هو يستعرف بها. قال لك هنايا سي لا ليميت تاع لينياغرام، مش انايا لا ليميت تاع الموديل هذا. عنده هذا البروبليم، هو يلي ديناميك، هو يلي سوبر في الاناليز، وكي تطبقوا تقدر فريمون تفهم به الاشياء. مي التغيير يقدر ممكن فيه عائق، ماشي كيما لا بي ان ال تالمون رجعت عندها دي زوتي دو شونجمون اكزاكت حتى ولات قريب دي ساكت. لازم تنوض الصباح تضحك مع 10 ناس ايماجيني بيهبلوك على بالك، والله العظيم عباك ودير دي زيكزارسيس ريال، عباك مش زعما لعب. شغل كي تولي هكا عباك شغل تولي قريب دوغما هكا. دونك كيلكو بار هو اللي عجباته. وهنايا اللي تاع لينياغرام رحبوا به، وتاع لا بي ان اللي كانوا معاه صحابه خافوا منه. سيتادير هو شغل هو بغى يقول، قال باللي لينياغرام بغى يرجعها شغل بوزيتيف. قال لينياغرام تالمو إلي ديناميك كي يا با دي شوز بريسيز هكا اثار، كاين دي ليني دو كوندويت هكا بعاد شويه انت تسايي تفوت فيهم دو مانيير تتخلص من بعض الشوائب وتعيش بهذيك الشخصيه تاعك. يعلمك تاكسبتي الشخصيه تاعك اللي نزدت بها. سي كيلكو بار هذا هو لو بوت تاع الكتاب. دونك كيلكو بار هو هنايا وين تعقدت عليه، وما قدرش هو تحسوا بلي دخل في كما قلت انا في الغرسه، ما كاش كيفاش يدلها. دونك كيلكو بار هذه هي سو كي بيان. ثاني في هذوك لي بيرسوناليتي اللي يوتيليزاهم ولا اللي باش يوري بهم لو موديل تاعو، اشاك فوا عنده اون سول ابروش اللي هو بالنسبه ليه سي لابروش نيميرو 1. مي انا نشوفها والله اعلم نشوفها بزاف شخصيه تاعو هذيك شغل تاعو، شغل بغى يحط اللمسه تاعو. باسكو علاش في لينياغرام ما كانش بزاف هذا الموديل، ما كانش هذا التفسير.
باللي شاك عائله خارجه وهي نتيجه خوف داخلي، انغواس داخلي، صح. هو شاوي يحط يقول باللي الانسان هذا هو يتصرف هكاك عن خوف برك، هو راه غير راهو خايف برك وراهو انغواسي. صح، هذه ستاندر، هذه كما نقولوا بارتو تلقاها ثابته في كل الشخصيات اللي درسها. يقول لك لماذا هذه الشخصيه عند هذا الطابع هذا تطبعت به من ناجع أيوة. من الخوف. دونك هو راح حط هذيك اللمسه الشخصيه تاعو هذه اللي ما كانتش كاينه في الانياغرام هذه تاعو. دونك هو حطها هكا على اساس انه دار الريسك هذا. ماهوش سي با ان سبيسياليست في البسيكولوجي، ولا هو سي ان فورماتور منا داخل دي اكسبيريونس ملاح منا مي وكاتب روعه، بصح ماشي لهذيك الدرجه انه يقدر يدخل دي كونسيبت جدد هكا. بصح هو دار ريسك وشابها، علاش خرجت يعني مليحه في اطار رموز ما يقدرش الناس هو يعطي هو فوالا اكزاكتومون. هو يعطي دي زيكزامبل، يقول لك مثلا هو شتاهي ثاني شيء يقول لك هذا الانسان كي راهو خايف. هذه الفكره الاولى اللي بغيت نقولها، استدير كاع الشخصيات ينبعوا من سورس واحده برك، من الخوف. انسان خايف وانغواسي من واحد المخاوف الداخل عنده عايش بهم، يبان يديفوندي كيفاش لا مانيير كيفاش يديفوندي على روحه في الحياه باش يشوف الحياه ماشي انكاو وما يخافش بزاف، يبان داير هذوك النظارات وزاد يقدر يكون تفسير منطقي كما نقولوا مقبول. كي تجي تشوف كاين واحد مثلا عنده عقده نفسيه، احنا نسموها عقده، هو خوف قال، لكن واحد عنده عقده ذاتيه بينه وبين روحه، مثلا كي يكون وحده بينه وبين المخده في الليل على باله بلي عنده نقص ذاتي هكذا، مثلا الشخصيه تاعو حاس بها بلي مثلا خايف، مش عارف أنا، الناس يكتشفوا فيه حاجة سلبية هو يشوف فيها سلبية مثلا، تلقى التعامل تاعه في النهار نابعة من هذاك الخوف هذاك، خايف الناس مثلا ما يعطولوش قيمة لأنه مثلا مستوى مش عارف أنا تعليمي ناقص، تلقاه دائما يهدر بزاف ويفلفض وكذا لأنه خايف، عنده العقدة هذاك. واحد مثلا مش عارف أنا عنده تقدر تقيس عليها 20 حاجة كي من هاك، واحد مثلا مش عارف أنا مهم كاين 70 وضع نقدر نعرفه. هو هذه اللي دارها هو اشتهي. انا باش نحي عليه هو صدير نقول باللي ماشي الناس كي تقرا كتاب تحسب باللي سين تيوري ولا اون بروبوزيسيون ولا حاجه ماهيش مام با هكا، ما عندهاش دخل بزاف مع لا سيونس فيكو هو ماهوش في الدرجه ديك تاع السيونتيفيك. هو سي ان رومونسي لقى هكا حاجه دائما كومون، لقى منفذ هكذا باش يقدر يعبر فيها في امور معيشيه هو عايشها وعنده شويه خبره فيها، صح. ايوا على حسب الاكسبيريونس تاعو حط اون اكسبليكاسيون اون ابروش سيتادير مقاربه للشيء الشيء اللي دائما وراه لا سورس، وهو بالنسبه لي كي تروح لهذيك لا سورس تداويها دونك تنحي على روحك البروبليم. دونك هذا سي ان بوين كومان دائما. لو بوين زاوج اللي دايرو باللي شاك شخصيه بيسك تخاف وبيسك عندها سلبيات اللي هي في اللاوعي تاعها. هنا لازم نرجعوا لا غالب هنا نحطوا واحد 2 دقائق ولا سي امبورط نهضروا بلي لا بي ان ال ولا لينياغرام هذو نابعين وقلنا مرتكزين على الدراسات تاع إريك بيرن تاع لا ترانزاكسيونال، داكور. دونك سي لاناليز ترانزاكسيونال. دونك هنايا رانا نقولوا باللي هذو كساسوا كاع لي زوتي بي ان ال ولا لينياغرام للزوج مرتكزين على هذه لاناليز ترانزاكسيونال. الان لاناليز ترانزاكسيونال هذه مرتكزه على لو موا الابارون تاع فرويد، داكور. سيتادير كو فرويد كي قال باللي انايا نشوف الموديل اللي نقدمه لكم باللي كاين ان سوب كونسيون تحت ولا لانكونسيون اللي جاي لا واعي، ومن بعد عندك الانا الواعيه، ومن بعد عندك لو سور موا اللي هو الجماعي ذاك. يبان إريك بان قال لك انايا جو مون فيش كاين يقبع لتحت، وانا مانيش سوسيولوج باش نروح نيتيليزي الفوقانيين، انا جو مانتيريس بالموا هذاك اللي تقابل به انت الناس كل يوم. كيقلع في هذه لابروش ولا يداوي 70% بلوس كو لاناليز لا بسيكولوجي اناليتيك. تخيلها انت اكثر من فرويد. دونك هو حكم هذاك الموا وراح به بعيد ودار له دي موديل ودار دي جو دو سوسيتي ودار دونك فسروا الطري طري بيان. دونك جاو في هذوك لي جو درول وكل شيء، جاو هذو لا بي ان ال وكل شيء كتبوا على هذا الموديل وداو هذاك لو جو قاعدين يهضروا غير على هذاك لو موا هذاك، صح. دونك حنا كي رانا نحكوا على لينياغرام ولا نحكوا على لا بي ان ال، انا نحكوا على لو موا اللي نقابلوا به الناس تاع كل يوم، صح. هو اش بغى يدير هذاك الخوف حطه في السيب كونسيون. اللاوعي. هنايا علاش قلت لك ماشي سيونتيفيك بزاف، فيك انت تحكي على الموا
انت كيفاش بالخف نقصت للاواعي. دونك الا دخلت في اللاواعي معناتها تدخل في البسيكولوجي ترانزاكسيونيل تاع فرويد، ومن بعد تولي تحلل وتدخل في الشوك ايموشنال، وممكن تدخل في الطفوله تاع الانسان وتدخل في اللاواعي، وممكن دي ميثود تاع ليبنوز. عباك معقده الدعوه. دونك هنا اللي قلت لك باللي لابروش ماهيش بزاف سيانتيفيك، يفو با ترو هو سامبليسي فيها مي اوتوكا فوالا هو سامبليفيها مي شابه بوركوا با اون بو لا دير هكا، ما لازمش نهضروا بالسي سيانتيفيك وكل شيء. ميم هو ما يقبلش على روحه شي هذا، دونك هو متواضع بزاف، امبوسيبل يقول لك باللي هذه سيانتيفيك ولا، دونك امبوسيبل عارف الحق. لا هو درس بطريقه مليحه كما قلت، امور صح فلسفيه ومعقده واجتماعيه ونفسيه، هو خرجها في الرومو هذا، عرف كيف يتعامل معه وطريقه سلسه. زعما كي تقرا الرومو تفهم عنده شخصيتين ثلاثه هذيك، وفي امور يعني تقدر واقعيه تقدر تتخيلها، في امور عمل، امور هكذا تعامل مع اشخاص خارجين على الحيز تاعك، معناها الزوج والزوجه أيوة. والاخ والاخت هذوك باينين، لكن هو دارها في امور الناس تتعامل معها ما عندكش علاقه تربطك بهم عاطفيه، في مجال عمل، في امور هكذا. وصح يكون عندك شويه حدود، ما تقدرش تعيط على الناس، ما تقدرش تخرج لهم هكذا خرجات، لانه في امور عمل. زعما واحد خدام معك في البير ولا غالب، هذه العقليه تاعك هذه تاعو، الا عندك انت مشاكل ولا هو مشاكل لازم تعالجها بامور كيما هكذا، تكون امور عمليه. ما يقدرش يقول لك واحد روح عيط عليه ولا خرج عليه ولا بدل الدار ولا سي با ان سوليوشن، مش حل. لا الموديل اللي جابته الاناليز ترانزاكسيونال تاع إريك بان يقول لك ديريكت كيفاش. سي امبرسيونون، الى تري بويسون الموديل تاعو هذاك. ماشي في الوقت تاعو تاع بكري باع 5 مليون كوبي، باش تبيع 5 مليون كوبي باك سيتي لو بيست سيلر تاع الناس. ايماجيني بسيكولوجي معقده بزاف، ما كاينش اللي كان يدور بها، عشان الناس كاع يشروها وفيلغاريزي كاع عند الناس. دونك سيتي تري بويسون، ماشي زعما حاجه سهله، شغل لعب دور كبير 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 في الديفلوبمون بيرسونيل إريك بان. دونك قدم البشريه تقريبا في هذا الموضوع. دونك il a donné quelque chose de super bien. Mais le truc c'est que c'est pas tout. انا juste ce que je voulais dire c'est que le subconscient هذاك الخوف اللي قابع لتحت السبكونسيون مقلع منه الانسان ما يحملوش، فيك هو يشوفه برك، هو يشوفه ما يعرفش عليه يرياجي. هذه بغى يوريها في الكتاب باللي هذاك الانسان راهو يسوفري منها، سوني با مش فرحان بها، بصح كيفاش هو يقدر يبدل هذا النقطه الزوجه اللي بغيت نحكي عليها، كيفاش هو يقدر يبدل ليماج تاعو باش يتعايش مع روحه. يلزم يخلق اون ريبريزونطاسيون كما يقول سيريليك، اون ريبريزونطاسيون فيربال تاع روحه، الحاجه اللي يشوفوها المجتمع في هذه اون فالور. مثلا البيرفكسيونيست هو هذاك اللي يخاف انه يجوجوا الخدمه تاعو، دائما يحوس يروح في لي ديتاي تاع لي ديتاي، ومن بعد يزعف علاش يروحوا في لي ديتاي، يسمي روحه بيرفكسيونيست. فوالا هذاك الانسان اللي يخاف دائما الى يخلوه، باسكو علاش عنده ما عندوش انا تاعو ما يشوفها في المرايه تاع الاخرين. هذه الشخصيه دونك هذا يلزم يسمي روحه الترويست، يمحي نفسه ويقدم كل شيء ويدير ياسر تضحيات، لانه يشوف روحه في مرايه الناس. اعتراف الناس هو المراه تاعو، ويكزيستيك الناس يشكروه. اكزاكتومون. هذا البوان انا نحمده له الكاتب. علاش قلع من حاجه on sait pas si c'est scientifique ou là on s'en fiche pour l'instant, mais en tout cas عطانا تعريف ليها كيفاش الانسان يتعايش بها هنا فور جوست. هذه سور باللي الانسان لازم يخلق لروحه اون ريبريزونطاسيون اللي يقدر يعيش بها في المجتمع، باش يشوف روحه باللي يقدر يقبل روحه ويقدر يقبل المخاوف تاعو. هو بغى يقول عليه هذه باش يقول باللي يا ودي انت ماكش الترويست، انت ماكش بيرفكسيونيست، وها هي لا مانيير كيفاش انت تكون الترويست، بيسك انت tu es doué pour être altruiste. يبقى لازم تتليبيرا من واحد الصوالح بتولي الالترويست البارفي في الدنيا دي. هذه هي الفكره الاساسيه اللي بغى يوريها اترافير. دونك العلاج راه هنا يقبع انه العلاج راه هنا يبان باللي شو هو الخوف اللي قابع عندك لتحت في السبكونسيون، كيفاش انت راك تعطي له اون فوس اكسبليكاسيون باش ينحي لك لا فوس اكسبليكاسيون، يقول لك انت سي با فري هكا، و ميم طون انت يا صح تكون هكا لو كان تقدر تتليبيرا من واحد صوالح وهما هذه العلاج اللي جاب فيه. انا بهذه نظن كملنا. انا بالنسبه لي ما عنديش حاجه اخرى نقولها. قدرت تلخيص نخليك درت تلخيص هايل قاعدين. دونك هذا هو الفكره الاساسيه كيفاه جاها سبب الكتابه تاع الكتاب، والفكره اللي خرجنا نخرجوا بها في الاخر قاعدين هذه انه الانسان عنده
عنده كما قلت عنده شويه عقد نفسيه بينه وبين ذاته، ما يقولهاش الناس قايتين، وفي باله هو راه يعالج فيها انديريكتومون. والعلاج هذا كيظهر لنا حنايا اللي نشوفوه هو دبلنا في الشخصيه تاعو، الشخصيه هي الحاجه اللي دبلنا. لكن لو كان احنا نجو نحلوا على السيد هذا يتعامل مع الناس بهذيك الطريقه، هو يتعامل لانه يجاوب على سؤال ذاتي بينه وبين نفسه، وهذاك الجواب تاعو قادر يكون صايب فيه، قادر يكون خاطئ فيه اذا كانت امور ايجابيه اكيد. لكن المشكل تاع الناس ما تقدرش واحد يتعامل مع الناس بطريقه صباح والعشيه يتعامل بطريقه واحده اخرى. الانسان اذا اكتسب هذاك النظارات اللي احنا حكينا عليها، المشكل تاعها يلبسها مده شهر، سنه، عام، 10 سنين، تلقاه نفس الشخصيه. هذا هو المشكل تاع الانسان في بالي انا. حكايه النظارات والتفسير اللي جابه هو بتسع شخصيات في العالم هذا اللي يكزيستيو، صح كاينه منها تقدر تلاحظها انت. انا مثلا شخصيا بعد ما قريت الكتاب، لو كنت نشوف المحيط تاعي، اصحابي، ناس، العائله، الاخوه، اصدقاء، هكذا تلقى هذو صح فيهم 9 شخصيات. تلقى الواحد اللي يفرفر ياسر، تلقى واحد مثلا اللي كما قلنا احنا شويه بيرفكشنست، زعما لازم المقرب في بلاصه والطبسي في بلاصه. تلقى الناس هذوما مثلا اللي يفرف كيما نقولوا يفرفشوا ياسر، يهضر بزاف بصح في الاخر ما تخرجش معنا. ومن بعد كي جيت تشوف تحطوا، تقدر تحطوا نيميرو 3، نيميرو 5، نيميرو 6. هذه بعد ما خرجت من الكتاب وليت نشوف الناس نيميروات. لا هو ما بغاش بزاف على بالي. لكن تقدر زعما تشوف باللي صح كاين شخصيات هكذا تقدر تلقاها في العالم هكذا. هو ذاك السيد قاعد تحكم تجبدو تقول له روح، انا راني على بالي انت اللي راك ديرها. ما كاين اللي تفرفش واحد ما يشوف فيك باللي راك راه عندك هذيك العقده اللي تتحسب هذيك عقده، هي ما عقده ما ولا كالمي نورمال. انا ظهرت لي بلي هذا ولا التلخيص اللي درته هذا ما شاء الله. والحاجه واقع اللي مازال برك شفت انا بالك مازال ما قلناهاش، انه الكتاب تاعو بالتفسير تاع الشخصيات، انه العالم كما نقولوا فيه هذا المزيج وهذا الخليط هو اللي يخلي قاعدين الناس تتعايش مع بعضها البعض. لو ما كانش فينا هذاك الناس اللي خايفين ويبذلوا مثلا مجهود كبير باش يرضوا الناس، ولا يديروا الخير بزاف باش هما يتمحوا، ولا الناس اللي بيرفكشنست، ولا الناس اللي عندهم مثلا شويه خشان في الهضره، ولا الناس اللي رؤوفين ياسر في الهضره، هذوما الامور هذو الشخصيات، كون ما كانش هذا المزيج هذا ما نقدروش نافونسيو. دونك الفكره الاساسيه تاعو انه العالم يحتاج الى هذا المزيج والخليط من الشخصيات. دونك هذه في بالي ثاني نقطه اساسيه احكي عليها. اكزاكتومون الموزايك هذيك كل واحد يقبل اللون اللي راه فيه. لو كان نبداو كاع نتمناو اللون تاع الاخر تولي اللوحه كاع زرقاء ولا كاع صفراء ولا كاع حمراء، وما يوليش ونحوا البهجه اللي كاينه في الحياه مختلفه الالوان تاعها. انا ما شاء الله الله يثبتنا ان شاء الله. لا ما شاء الله ان شاء الله. يعطيك الصحه حميد، كان نقاش شيق. الاختيار تاعك ما شاء الله عليك. كتاب كما قلت روعه من هذا لوغونغونيل. الى الناس هذو سمعوا البودكاست هذا تاعنا وحبوا يعرفوا اكثر على لوغونغونيل، جوبونس معروف. الكتاب تاعو متواجد يعني في لي بيبليوتيك، يقدروا يكوموندوه ولا لي ليبريري، يقدروا يكوموندوه بار انترنت ولا يشروه ديريكتومون من المكتبات. انا شفت باللي كاين فيرسيون في امازون اي بوك، دونك اي واحد يقدر يشري ثاني ديجيتال. وكما قلت انت تقدر تلقاه. الترجمه تاعو ترجم الى عده لغات بالعربيه، مانيش عارف اذا كن ترجموه بالعربيه ولا لا. انا عرفت باللي لوغونغونيل مترجم الى تقريبا 50 لغه، العربيه اكيد تكون منها. هذا خرج في 2018 كما قلنا، اكيد عنده 3-4 سنين يكون مترجم. ممتاز. دو كان يكون بالعربيه مانيش متاكد من هذه المعلومه، نزيدو نشوف نثبتوا فيه اذا كان مترجم بالعربيه والاسم تاعو بالعربيه، نحطوه ان شاء الله في لي شو نوت تاع البودكاست ان شاء الله. اوكي حميد، بارك الله فيك. الى كتاب جديد ان شاء الله في الشهر القادم، والى لقاء اخر. بارك الله فيك حميد. صحيح.